شاهدنا مشاهدينا متابعينا الاعزاء ثالث اشواطنا، واستطاعت الوثبة ان تنتزع ذلك الشوط بانفراد وعرض مميز وروح رياضية عالية. تقدمت مع شعار عبد الله بالفندي بن راشد المزروعي، وسلام يا ابو الفندي، مشكور يا محمد الفندي على ذلك الفوز والانتصار من الوثبة. نتابع الشوط الرابع الذي انطلق منذ لحظات، وايضا هذا الشوط خصص لفئة الابكار. رابع اشواطنا بالتحديات على ارضية ميدان الظفرة، واليوم في هذا الصباح 3 الكيلومترات بعد ما شاهدنا سن الحقائق من مسافة 2 كيلومتر نشاهدها في هذا الموسم على ارضية هذا الميدان وكافة الميادين. 3 الكيلومترات حاضرة مشاهدينا الاعزاء في المحطة الثالثة لإشارة اتحاد سباق الهجن. مبشرة ومن الجانب الاخر شوف اللي غيرت يا سلام تسابيح، انطلقت بشعار محمد بن احمد بن عبد الله المرر يقدم تسابيح على صدارة الشوط. على المركز الاول مبشرة، في المركز الثاني سيف بن عيسى بن مطر الفلاحي، وثالثا تاتينا انتصار زايد بن مخيت بن علي المزروعي. والمركز الرابع ما شاء الله وصلت زعفرانة احمد بن محمد بن يريوي الفلاحي يقدم زعفرانه. بينما المركز الخامس الظبي حمد بن عبيد بن ثعلب بن طهميمه العامري. وننتقل الى المزن لبخيت بن مبارك بن طريبيش المنصوري يقدم المزن في المركز السادس. والمركز السابع اصبح من نصيب القابضه منصور بن سيف بن علي بن دري المنصوري. وكذلك تابع شعار بوسعيد وصل مع نغم احمد بن سعيد بن زايد المزروعي. وكذلك مشاهدين الاعزاء وصلت التماس محمد بن راشد بن ملاح المنصوري، والتاسعة تحمل رقم 9 ازعاج لسيد حمدان بن محمد بن سالم بن بلوش المزروعي. وهنالك الرقم 21 مع العزرة تهميمة بن مطر بن عنودة العامري في المركز العاشر. هكذا العشر المراكز الاوائل زعناها كاملة مكملة مع اول نجا. ونعود الى مبشرة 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 مبشرة. يا سلام يا سلام يا سلام، تبشر بعلوما طيبة يا سيف يا بن عيسى يا بن مطر يا الفلاحي. يقدم مبشرة في المركز الاول في رمات السابع، تحتل المركز الثاني وتدخلت وانطلقت زعفرانة بلون الزعفران. خادم اشعار بن يريوي الفلاحي يقدم زعفرانة احمد بن محمد بن يريوي الفلاحي ينطلق مع اجواء الكيلومتر الاخير. وتابع المركز الرابع ما شاء الله الحلوة الجميلة خادمة النغم على المركز الرابع. يتقدم بوسعيد احمد بن سعيد بن زايد المزروعي في رابع الاسماء. والمركز الخامس تتواجد الظبي حمد بن عبيد بن ثعلب بن طهميمة العامري. وكذلك وتابع العزرة طهميمة بن مطر بن عنودة العامري يقدم العزرة. ولكن الشوط وين الشوط؟ الشوط مع مبشرة. ركز يا سيف ركز يا ابو خلفان يوم ان تتابع مبشرة وهي في المركز الاول. كل الجماهير يتابعون مبشرة ولا دالي يتقدمه. اسرحت وطارت بالصدارة. يا سلام على مبشرة. سيف العيسى في المطر الفلاحي يتقدم الشعار الشطرنجي على بداية الشوط في المركز الاول. المركز الثاني اشعار الصريو بالصبغة بن صريو العامري قادم على ثاني المراكز. يقدم الظبي ولكن مبشرة تبشر بالخير تبشر بالسلام تبشر الفلاحي بأن الناموس تحت أقدام مبشرة في هذا الشوط في هذا الانفراد المتميز. المشاهدين الأعزاء انفردت عن جميع المشاركين في هذا التحدي. سيف العيسى المطر الفلاحي يأتي ابو خلفان مقدما مبشرة بالسلام والفوز والانتصار. سلام وعبيد سلام تهانينا لسيد عيسى بن مطر الفلاحي مع فوز مبشرة بدون منافس. المركز الثاني القابضة لسيد منصور بن سيف بن علي بن دري المنصوري. والمركز الثالث الظبي لصليب الصمغ ايضا لصليب الصمغة العامري فعلا في المركز الثالث مع الظبي. والمركز الرابع
لسيد احمد بن سعيد بن زايد المزروعي في رابع المراكز. التوقيت الزمني 4 دقائق 39 و9 اجزاء من الثانية. تهانينا والناموس مع فوز مبشرة لسيف بن عيسى بن مطر الفلاحي، ونتقدم بالتهاني ايضا كذلك